الناس بالناس ما دام الوفاء بهم، والعسر واليسر ساعات وأوقات، وأكرم الناس ما بين الورى رجل تقضى على يديه للناس حاجاته. لا تقطعن يد المعروف عن أحد إن كنت تقدر، فالأيام تارات. واشكر صنيع فضل الله إذ جعلت إليك لا لك عند الناس حاجات. واشكر صنيع فضل الله إذ جعلت إليك لا لك عند الناس حاجات. قد مات قوم وما ماتت فضائلهم، قد مات قوم وما ماتت فضائلهم، وعاش قوم وهم في الناس أموات.